الباري ان شاء الله، كتمك ان شاء الله في كيس ورماك. ارحبوا يا شباب، ارحبوا اللي طبيتوا، يا هلا وسهلا ونورتم وشرفتم. طبعا معانا الاخت وبنتها من سوريا. بطلق عنا جيشو. انتم في تركيا صح؟ ايوه اسطنبول. انا جاي تركيا. والنعم والله. والنعم اجيت. تنور تنور نورت اسطنبول. والنعم لزيتك. نورت تركيا واسطنبول والله. لا تختبصي لا تختبصي لا تفتجعي لا تفتجعي، انا قلت لك جاي تركيا خلاص التمخه عندك الذاكرة ضاعت، لا تخافي ما انا جاي تركيا اصلا ولا ضاعت عندها. بس ما لازم تحط هاي اذا جيت لتركيا. هذه عاد انا بجي وعاد انا بلبس الثوب والبس جنبي لما اوصل تركيا، بوصل بالزي اليمني الصح، اوصل هناك يمني يمني. قالت ابعد والله بيخطفوك بيسرقوك، والله والله بفكروك اماراتي او شيء، رجل اعمال او كذا، بهاي اللي حاططها بيطلع تاكسي بياخذ له 1000 دولار خالص والله بيسرقوك عن جد. اقول لك اقول لك اقول لك اقول لك يحيى ودك تجي حكيني، انا ببعث لك سيارة، ما بخلي حدا يخطفك ابدا. بضل متخبى بالبيت، بخلي السيارة معك تفتل 24 ساعة والله. إذا رحت على مطعم بيغشوك، إذا طلعت بتاكسي، إذا رحت على market، كل مكان. طبعا طبعا بس المنظر يعني. لا لا عندي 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 في ناس طيبة كثير يعني. عندي عيال عمي، عندي اخواني هناك في تركيا وفي المانيا وفي ماليزيا، والله اليمنيين مشتتين في كل مكان. بنزل بفعل مقطع فيديو يا شباب انا وصلت تركيا هلا، وهم بيجوا اصلا والله بيجوا زحف والله عندهم، بقضي شوية عندهم بيجوك زحف او مشيا على الراسي. هون مليان ما شاء الله يمنيين. لك حمر الشبكة، لك الشبكة. يحيى يا يحيى، شفت المقطع اللي ناشره انت وبنات تركيات بالليل؟ انا حبيت بس اقول لك شغلي عن البنتين هدول، اللي وحده منهم عم تدخن ووحده عم تشرب شغلي بايدها. هاي اللي عم تشربها ما خمر، هاي اللي عم تشربها بربيكان حلال يعني شعير، ما يعني صودا وهيك شغلات، يعني ما خمر، عرفت شلون؟ بس هن كان منظرهم بيوحى لهيك، بس هو هاي بنعرفها، هاي القنينه يعني بنشرب منها كلياتنا، هاي ما فيها ما خمر. انت معي ولا؟ انا معك معك، بس كانت الشبكة محمرة. اسمعي، في واحد يقول هنا يا يحيى الله يرحم والديك، في واحد يقول انت معك عمل ولا فاضي؟ والله يا صاحبي ما عندي عمل، بس اذا كان عندك عمل نيجي نشتغل عادي والله. كم الراتب كم الفلوس وانا بجي اشتغل. جاي عندي ال live ور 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 ور، لا عندي وهو فاضي. مو بينك يعني، ما انا فاضي.